عليكم البنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت وجبت معايا واحد المحتوى اللي ان شاء الله غادي يفيدكم في حياتكم سواء الاسريه او الشخصيه. واختاريت نبدا لكم باهم عنصر في حياتنا اللي هما وليداتنا، وبالاخص الرضع اللي كنلقى بزاف الامهات كيديروا اخطاء اللي كضرب لي بيبي ديالهم بلا ما يعرفوا. واول جانب اللي غادي نطرق ليه هو جانب التغذيه، وخاصه الحليب المناسب للطفل او للرضيع، اللي كنلقى بزاف ديال التساؤلات عليه في كاع لي جروب ديال لي بيبي. اين حليب نعطي لوليداتي؟ هذه بلا ما نهضروا عليها، احسن حليب هو لو لي ماتيرنيل او حليب الام. تو سامبلومون كيقيهم من الامراض، كيعطيهم مناعه، الجهاز الهضمي ديالهم كيبقى مزيان. اللي غادي نقول لكم هاد الحليب سي فريمون ان ميستير. خص لا فام دير لي مان اي لي بيي وتحاول بالجهد ديالها انها تعطي الولد ديالها يرضع، لان الرضاعه جد جد مهمه. يكفي ان الرسول صلى الله عليه وسلم وصى اسماء بنت ابي بكر من جات باش توريه المولود ديالها، قال لها وصاها بالرضاعه وقال لها ارضعيه ولو بماء عينيك. يعني واخا الرضاعه غادي تكون صعيبه، رضعي ولدك وصبري، حيت الرسول صلى الله عليه وسلم عارف بلا الفضل ديال الرضاعه ما كاينش بحالو نهائيا، وما كاينه حتى شي حاجه غادي تعوض. كاينين دي فام اللي الله يحسن العوان ابري لاكوشمون كتعيا، لا فاتيغ، حيت سي با فاسيل. جو كومبرون بيان كاين اللي كمرضوا ليها لي سان ديالها، كيوقعوا بزاف المشاكل اللي كتحيلدونا ان نعطيو البيبي ديالنا يرضع رضاعه طبيعيه. دونك انا غادي نحاول نعطيكم كلكو كونساي. هو انكم قبل افون لاكوشمون بريباريفو ا لاليتمون، كلو اكيليبري، كلو ماكله تكون متنوعه، ماكله اللي كتساعد على ادرار الحليب. و ابري لاكوشمون غادي نقول لكم هي ريلاكسيفو، ما تستريساوش، نو ستريسي با سورتو، كلو مزيان. خذوا دي تيزان اللي غادي يهدئوكم، حيت لو اللي عنده علاقه جد جد وطيده مع ليطا ديال لا مامون، ما خصها تكون مرتاحه باش الحليب بور لا برودكسيون دو لي تكون مزيانه. دونك خذوا دي تيزان بحال اللويزه بالليل كتعاونكم انكم تسترخاو. هادشي اللي غادي نقول لكم. دونك ما تهملوش هاد القضيه، وحتى الا كان كيبان لكم بلا الحليب بدا كيقلال ما تعطيوش البيبرون، حيت اون فوا كتعطيو لو بيبي البيبرون كيجيه داك لو لي تري فاسيل، دونك صعيب انه يعاود يجد لكم لو سان. كلوا مزيان، شربوا لي ليكيد مزيان، وان شاء الله ان شاء الله غادي تقدروا انكم ترضعوا وليداتكم كيف ما بغيتوا. بون دابا غادي ندوز لي مالوغوزمون كاينين دي فام اللي ما كيقدروش يعطيو لوليداتهم الحليب ديالهم نظرا لعده اسباب. كاين عاوتاني اللي كيمرضوا ليها لي سان، غادي نقول لك جبدي الحليب ديالك بلو تيغلي وعطيه لو بيبي، وديري دي بوماد كيدارو كيعاونوا ان لو سان يولي مزيان. لو طون كيبرى عاودي عاوتاني عطي لو سان. دونك هذا فيما يخص الرضاعه الطبيعيه. وكيف ما قلت لكم كاينين اللي ما كيقدرش يعطي لوليداتو يرضع طبيعيا، دونك في هذه الحاله غادي دوزو الحليب دو لا فارماسي، كنعرفوه كاملين، في بزاف ديال لي مارك. دونك حليب لا فارماسي هو اول بديل للحليب الام، ماشي بحالو 100%، ولكن كيشبه ليه بواحد النسبه اللي هي كبيره. الا عطيتوه لوليداتكم كتكونوا متقنين بلا كياخذوا لي فيتامين اللي غيخصهم للنمو السليم ديالهم، وكتكونوا متقنين بلا هذاك الحليب ما غاديش يضرهم في الجهاز الهضمي ديالهم، ما غاديش يدير لهم مشكل ديال الهضم من بعد، ما غيدير لهمش الحساسيه، بزاف الحوايج. دونك هنايا الحليب لا فارماسي كلشي كيعرف بلا هو اول خيار واخر خيار من بعد الحليب لو لي ماتيرنيل. ولكن مالوغوزمون كنشوف بزاف الاخطاء كيديروهم الامهات كما قلت لكم، كيعطيو لوليداتهم حليب الكارطون، وهذا راكم تكونوا على يقين انكم كتضروا وليداتكم بزاف بزاف، لان الحليب ديال الكرتون ممنوع قبل ما يكمل الولد على الاقل عام. كيدير ليه الا عطيتوه ليه قبل من عام راكم كديروا ليه مشاكل في الهضم،
كديروا لي مشاكل في الكيلي، حيت هذا الحليب فيه لي بروتين بزاف، فيه الصوديوم الملح بزاف، لي سيل مينيرو بزاف. مازال ما قادرش انه يهضم هذا الشيء كامل اللي كنعطيوه ليه في داك الحليب ديال الكرتون. ما لو كور ديالو ما قادرش انه يهضم داك الشيء. بوتيتر ما يبان لكمش المشكل دابا، تقولوا عادي انا كنعطي لوليداتي هذا الحليب ما وقع لهم والو. بون اللي غادي نقول لكم زياده على مشكل ديال الحساسيه اللي ولاو كيعانيو منه بزاف ديال الوليدات، حساسيه ديال اللاكتوز، وهذه كتكون عندهم منين كياخذوا هذا الحليب ديال الكرتون والجسم ديالهم مازال ما مأهلش ليه. والاهم ان ما فيه حتى شي فائده ليهم، حيت العناصر الاساسيه للنمو ديالهم ما كايناش فيه. وغادي نزيدكم واحد الحاجه اللي غادي نقول لكم، ان التقرير ديال لونسا مؤخرا اللي دار على الحليب ومراكز تجميع الحليب، كاينه 2700 مركز تجميع في المغرب، 3 منهم فقط، 3 من اصل 2700 فقط اللي كيخضعوا للمراقبه وعندهم اعتماد ديال لونسا. دونك الاخرين بوفي ايماجيني لا سيتوياسيون كيفاش غادي تكون. حنا سي فري حنا كبار اوني ماتور، كنقدروا اننا نحاربوا دوك لي بكتيري اللي ماشي غيكونوا خطيرين علينا، ولكن كوميم كنقدروا نحاربوهم. ماشي بحال ان بيبي اللي مازال مناعته ما تكوناتش، مازال معرض لبزاف ديال المشاكل اللي كتكون صحيه اللي كياخذها من الصغر ديالو كتبقى معاه حياته كامله. دونك وعاوتاني غادي نقول لكم تقاتلوا مع وليداتكم. كاينين الله يحسن العواني الحاله الماديه ديالهم كتكون ضعيفه، ولكن تقاتلوا باش تعطيو لوليداتكم على الاقل الحليب لمده عام، على الاقل لمده عام عطيو ليه الحليب ديال لا فارماسي. غادي نقول لكم اللي ما عندهاش الحل نهائيا وما عندها كيفاش دير، غادي تعطي لولدها الحليب الكرتون. غادي ننصحك واحد النصيحه، انك او موان الا اختاريتي تعطي حليب الكرتون زيدي فيه الماء باش تكون تقصي شويه من الجهد ديالو، ما يضرهمش بزاف، شويه يكون ناقص، ما تبقاش فيه دوك البروتين زايدين بزاف والصوديوم زايد بزاف ولا سيل مينيرو زايد بزاف، كوميم كنقصوا شي شويه. بون هذا فيما يخص الاطفال من الولاده لسن عام. كنجيو من بعد عام، يعني من عام ل3 سنين، كاين بما يسمى لو لي دو كرواسونس او حليب النمو. حليب النمو هو احسن حليب عاوتاني نقدروا نعطيو لوليداتنا في هذه الفتره. الا عطيناهم الحليب الكرتون ما غاديش يضرهم، ولكن ما غاديش يفيدهم. دونك عطيو ليهم الحليب لو لي دو كرواسونس، راه فيه كاع لي فيتامين عاوتاني اللي لو كور محتاجهم، فيه لو فير، فيه بزاف الحوايج. الا عطيتيهم الحليب الاخر راه غادي يعانيو لكم بزاف المشاكل، غادي يكون منها فقر الدم، حيت هذاك الحليب راه ما فيش لو فير، و ني با سور اننا كنعطيو للطفل ديالنا او للرضيع ديالنا لا كونتيتي ديال لو فير اللي محتاجها لو كور ديالو. اما ملي كنعطيوهم هذا الحليب كنكونوا سور انهم او موان خداو لي فيتامين وخداو داكشي اللي محتاجو الجسم ديالهم في النهار. وعاوتاني بغيت نقول لكم بلا الحليب ملي بغيتو تعطيوه لو بيبي، لا ما غاديش ما كاينينش الامكانيات ما بغيتوش تعطيو لولدكم لو لي دو كرواسونس، لان كيتجيني عاوتاني كندورو في واحد الحلقه مفرغه، حيت الا ما عطيتيش الحليب لو لي دو كرواسونس او حليب النمو من بعد واحد الفتره كتكوني مجبره انك تدي ولدك للطبيب، حيت كتلقاي عنده نقص في الحديد، غادي تمشي تشري عاوتاني دي كومبريمي ديال الحديد، وهي غادي ترجع. والله ما نشري لولدي من الاحسن الحليب ديال النمو، منها غادي نحميه لا بريفونسيون كونتر لانيمي، ومنها غادي نكون وفرت ليه داكشي اللي الجسم ديالو محتاج. هادشي اللي عندي ما نقول لكم اون سكي كونسيرن لو لي دو كرواسونس. وكما قلت لكم راه ميم الطفل الرضيع ملي كيكمل عام حتى ل3 سنين هذاك الحليب راه كيبقى كوميم مجهد عليهم. اللي غادي نقول لكم في او موان في ديك لا سيمين الاولى الا بغيتو تعطيو لولدكم الحليب العادي، لا سيمين الاولى اول ما تبداو هذه من بعد عام طبيعه الحال، زيدوا فيه شويه د الماء لو طون كو الجهاز الهضمي ديالو يولفوا شويه، زيدوا هاد المره كونتيته كبيره د الماء،
النهار الثاني كونتيتي قليله، النهار الثالث بقاو هكا واحد 5 ايام ولا شويه حتى لو كور تحسوا بيه بدا كيولف داك الحليب، عاد تقدروا تعطيو ليه هكاك اونتي. بون هادشي اللي غادي نقول لكم. انا حاولت نفيدكم ولو شويه اون سكي كونسيرن الحليب المناسب للرضع، حيت كنلقى بزاف ديال التساؤلات عليه، كنلقى الامهات كيديروا بزاف ديال الاغلاط. جيسبر نكون فتكم ولو شويه ونكون بينت لكم شويه الاضرار ديال الحليب ديال الكرتون اللي كنعطيو لوليداتنا. ايوا نتمنى ان المحتوى ديالي اولا هاد لا فيديو تكون فاتكم. الا عجبتكم لا فيديو ديروا ابوني، شجعوني باش ان شاء الله يوصلكم لي فيديو ديالي اللي ان شاء الله حتى هما غادي يكونوا مفيدين لكم. غادي نهضر لكم على لابو ديال لي بيبي، على لا سيشخيس، المشاكل اللي كيعانيو منها الوليدات. غادي نهضر لكم عاوتاني على لو روتار مونطال، غنهضر لكم على التوحد، الاسباب ديالو، كيفاش نعرفوا ولدنا فيه التوحد. نهضر لكم على التغذيه من بعد 4 شهور او 6 شهور. وزياده غادي نهضروا على بزاف المواضيع، ولكن انا في هذه الفتره بغيت نركز لكم على لي بيبي، على كثره الاغلاط والتساؤلات اللي كنلقى في لي جروب. جيسبر نكون جاوبتكم عليهم ولو شويه. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش البنات بارطاجيو في لي جروب باش الفائده توصل لكاع الامهات. Partagez au maximum. Merci beaucoup et merci pour vos encouragements. Je vous aime. À la prochaine vidéo, Inch'Allah.